تصرفوا العاقه. تمشي تصرف العاقه. العاقه. اش تدورها؟ اش تولي؟ تولي دولار. مشات عنا الحياة اخويا. نرجعوا ان شاء الله. العاقه العاقه خويا الدولار نجبدوها هاكا. يبقى يحسب حتى الغدا. يا دولار. yes. كي اخويا راه لي الدولار. جبد الباكيه جبد. ما باكية ما والو. باكية اللي كون درت شي 10. 2480 دولار. شو مليون ما فيها والو. yes dollar. okay. ولكن في المغرب غيتقطروا. غتقدروا. فهمتي، في المغرب غيبان لك الماس. شدوا. انا ما غيبانش لك، ولكن في المغرب غيبان لك الماس. اللي بغيتي قولي ما تقوليش غير au revoir. دابا شدو الدولار ناشطين اخاي، فهمتي؟ دراري وحق الرب الى اكبر انجاز درت في حياتي وانا فخور به، وحق الله هو هذا، وحق الرب. عرفتي تاخذ شي واحد تقابلو 3 mois كلشي تيقول لك صافي نهاية ال carrière ديالك، ملي تلاقيتي مع هادوك تردهم ناضيين وكلشي فخور بهم. وحق الرب الى كلشي كان كينصحني تيقول لي سيمو نهاية ال carrière ديالك، هذوك الناس ما تقربش ليهم، باش قربك الفرعون، باش قربك البرقل، سيمو راه بنيتي واحد السمعة، سيمو نهاية ال carrière ديالك، عرفتي شنو دير؟ لا صدقات صور اخي سيمو ما تدويش على التجربة مع فرعون برقاله الدراري هادو، لان يقدر تكون النهاية ديال ال e-commerce والنهاية ديال ال carrière ديالك. صور 3 mois صدقات بارطاجيها، ما صدقاتش ستر الفضيحة ديالك وخليها مستورة. كنت كنقول لهم الدراري l'entrepreneuriat ماشي هادي، l'entrepreneuriat كتلاح وكتحل الباراشوت، وقبل ما تنزل الارض كتكون قديتي المشاكل اللي عندك. كلشي تيقول لي وا خويا، تيقول لك هادي هي النهاية ديالك من صحابي المقربين، ودرناها وبارطاجينا داكشي live ودخلنا عليها. وما شوف حتى حاجة ما مضمونه، التوفيق من الله سبحانه وتعالى. ما نقولش لك وحق الرب الى الله هو اللي خلى دوك الشباب يتقادوا وحنا ننجحوا وهادشي كامل، ما نقولش حنا واعرين والله، حتى انا مصدوم من داكشي اللي داروا. حنا كنا ما بغيناش نوصلوا لهاد ال niveau هذا، والله ما نقولش لك حنا بغيناهم في هاد ال niveau، كنا بغيناهم يقل، ولكن الحمد لله كان معايا انس راجل وكان معايا زوير رجال، نحياو ونموتوا هاد الدراري قبل ما نطيحوا في الارض، قبل ما يرجعوا هادو للمغرب خصنا نكونوا تصوفاو، خدموا علمناهم ولاو ناضيين. وجد راسك تلاح صافي، والحمد لله بتوفيق من الله. والله jamais كيسمح فيك الله، ملي كيشوفك غادي في شي طريق ما غادي فيها حتى واحد ما كيسمحش فيك، بالعكس عاد تيكون معاك الله. ملي كتكون في شي طريق اللي صعيبة عاد تيكون معاك الله. الحمد لله وصلنا بخير وعلى خير. بغيت نشكر كاع الدراري اللي تقاتلوا معنا في 3 شهور، من المؤطرين حتى التلاميذ، انا سيمو زهير، الدراري كاملين اللي كانوا معنا واللي ما خلاوش من الجهد ديالهم، حطوا معنا كاع الجهد اللي عندهم وكاع الوقت اللي عندهم، حتى الحمد لله وقفونا على رجلينا. انا كنت PC ما كنتش نعرف نشعلو، ما عمري ظنيت انني غنشعل PC نبدا نخدم به، الحمد لله دابا حاجة اخرى تبدلت بزاف وحق الله. وشكرا بزاف، ونعاود نشكر كاع الناس اللي ساندوني واللي ما ساندونيش، اللي قال هذاك راه غينجح واللي قال هذاك محاولش غينجح، كنشكركم كاملين. وحق الرب الى اكبر انجاز درت في حياتي وانا فخور به، وحق الله هو هذا، وحق الرب. عرفتي تاخذ شي واحد تقابلو 3 mois كلشي تيقول لك صافي نهاية ال carrière ديالك، ملي تلاقيتي مع هادوك تردهم ناضيين وكلشي فخور بهم. قلت نصور راسي في هاد اللحظة هادي وانا كنبارطاج، والله قلت نخليها هكا ونبارطاجي اللحظات وانا كنبارطاجي هاد story اللي قبل ديال موت فرعون كنسلم على ولدها. الدراري غادي تشوفوا السلسلة من بعد على حقيقة كاملين، خديناهم من ديورهم ورديناهم حتى لديورهم، وكنشكر ابراهيم اللي مشى معاهم حتى للدار وصورهم واحد واحد، وكان معايا انس راجل وكان معايا زوير رجال، نحياو ونموتوا هاد الدراري قبل ما نطيحوا في الارض، قبل ما يرجعوا هادو للمغرب خصنا نكونوا تصوفاو، خدموا علمناهم ولاو ناضيين. وجد راسك تلاح صافي.